مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في البث المباشر العاجل مباشرة من قناة المحمدية كما معكم مشاهدينا الكرام. حنا بقلب يعني كما قلنا الباخرة العملاقة نقدروا نقولوا طاحت، يعني تبعوا الامواج. الاخوان تخيلوا معايا مقاولوا تصل الديور، انتم راهم الديور هي كما معكم مشاهدين متابعينا. فمباشره من قلب مدينة المحمدية يوم امس واحد الفاجعة، يعني الناس عاشوا الرعب، يعني الباخرة العملاقة اللي كما معكم مشاهدينا متابعينا اللي نقدروا نقولوا انه حلاش يعني وسط الماء لا البحر، فها هي باقي كتواجد هنا كيف ما كنتم معايا مشاهدينا الكرام. والغريب في الامر يعني دابا البحر بدا كيدفع، الله يحضر السلامة الاخوان. كما كنتم معايا مشاهدينا متابعينا راه كما قلنا البحر بدا كيدفع، شوف قداش، شوف يعني راه قربت توصل للديور الاخوان. شوفوا معايا راه تزيد تدفع شوية، حابسه غير قادوس، يعني شوفوا معايا الحجم ديالها الكبير تبارك الله. يعني كيف كنتم معايا مشاهدينا متابعينا فمباشره من قلب مدينة المحمدية، هذه الباخرة العملاقة اللي نقدروا نقولوا خرجات يوم امس هنا في مدينة المحمدية، يعني راه بقى ليها والو توصل للحيوط ديال المنازل كما كنتم معايا مشاهدينا الكرام. يعني الله يحفظ، الله يحد الباس، الله يحضر السلامة، الله يحفظ والله يحد الباس، الله يحضر السلامة. لولا الالطاف الالهية صراحة كنا نشوفوا كارثة. راه كما كنتم معايا مشاهدينا ومتابعينا مشاهد صادمه كنقروها لكم من قلب مدينة المحمدية كما كنتم معايا مشاهدين شوف تيفي. يعني كما قلنا هذه الباخرة العملاقة، شوفوا الحجم ديالها كتوزن ازيد من 500 طن، فتخيلوا معايا مشاهدينا الكرام راه ازيد من 500 طن، والحمد لله الالطاف الالهية حبسها قادوس، فراه حبسها قادوس راه هو، يعني راه كل ما كانش القادوس الاخوان كانت غتوقع الكارثة. يعني راه انتم كون ما كانش القادوس ها الديور، يعني ها هما الديور، ها انتم ها الديور ها هي، يعني غيبقى يضرب فيها البحر، غيبقى يضرب فيها البحر، غيبقى يضرب فيها حتى غتخرج. الحمد لله يعني كما قلنا راه باقا محبوسة، ولكن كاين نشره انذاريه قال لك البحر غيزيد يطلع عاوتاني، يعني راه قال لك البحر يعني كما قلنا قال لك غادي بحر، يعني كما قلنا راه قال لك البحر غيزيد يطلع. يعني دابا التساؤل المطروح هو واش المصير ديال هذه السفينة شنو هو؟ واش انها غتبقى هنا؟ واش انهم غيحيدوها؟ كاين اللي كيقول لك حق اخويا زيد راه غيفرتكوها، كاين اللي كيقول لك لا خويا زيد راه غادي يعني غيقوموا، يعني كما قلنا غيديروا غيقوموا بالاصلاح، غيصلحوها وغيقادوها وغيدخلوها للبحر. صعيب الحال، يعني انا راه كنقول صعيب الحال. علاش؟ السفينة راه كلها متقوبه دابا الاخوان، راه كلها تقابي، يعني راه باش تعرفوا الاخوان شوفوا معايا راه قادوس كبير هو اللي حابسها، راه هو راه تخيلوا معايا يعني راه قادوس حابس السفينة على قده. راه اللي كان البارح الناس اللي عاشوا معنا البارح في اللايفات راه ما يمكن حتى الناس باقيين فيها، حتى الناس باقي ما سخاوش بها الاخوان، راه بنادم باقي فيها لداخل. شوفوا معايا الاخوان صراحة راه مبقى ليها والو توصل للديور، شو هما الديور ها هي. فالله يحفظ، الله يحد الباس والله يحضر السلامة. شو راه الناس باقيين فيها الاخوان، راه هما الناس باقيين فيها العمال ديالها يعني مباشرة. واش فيها السلعة؟ لا خويا العزيز الخاويه الاخوان خاوية. يعني الناس اللي كيقول لك منين جات هاد السفينة هادي، هاد السفينة الاخوان هادي جاية من ليبيريا، هادي جاية من ليبيريا على حسب ما قالوا والله اعلم. قال لك انها كانت جاية هنايا بغاوها باش انها يعني باغا تجي تشارجي الملحة من كازا، يعني غادا تجي كما قلنا غتشارجي الملح من كازا وغترجع لليبيريا. ملي جات هنا كاين واحد جات وقعت واحد التقلبات في المناخ، البحر طلع على حدو، المواج وصل 5 6 متر وحلات راه طاحت. راه دابا راه كلها متقوبه الاخوان، ها باش تعرفوا راه كلها تقابي. شوفوا معايا راه قادوس تقبها، واش ما كانت صحيحه، واش الله يدير الشوي ديال الخير. كما كتشوفوا معايا مشاهدينا ومتابعينا، يعني شوفوا الحجم الكبير ديالها، راه الله يعني ما عرفناش دابا شنو غيديروا بها. راه هذه صراحة راه حتى حد ما عرف شنو غادي يديروا بها، حيت راه الحجم ديالها راه كبير بزاف، وحتى واحد ما عرف المصير ديالها. راه البارح كلشي كيتسائل واش غيخرجوها، واش غيخليوها هنايا، واش غادي تبقى في هذه البلاصة هذه، واش غادي يعني شنو المعمول فيها، فين هما ماليها. انا السول واش فيها الوفيات، ما مات حتى شي واحد، كانت هناك اصابات، نقدروا نقولوا ان كانت هناك بعض الاصابات اللي خطيرة، وبعض الناس ما وقع لهم والو. الناس اللي كيسولوا على الباطو الاخر، الباطو الاخر على ما اظن دخل المرسى، حيت راه مابقاش كيبان لينا تماك على ما اظن، واقيلا راه دخل المرسى الاخوان والله اعلم. يعني الناس تقول لك خويا زيد الباطو فينا هو الباطو ديال الباطو الثاني، الباطو الثاني، الباطو الثاني، راه ما عرفناش حيت مابقاش كيبان لينا. على ما اظن دخل المرسى، ما نظنش انه غرق، ما نظنش، حيت كون غرق راه كنا غنعرفوه، وكون غرق غيلوحوا البحر. يعني ها انتم كما كتشوفوا معايا مشاهدينا الكرام من قلب مدينة المحمدية، هذه هي الباخرة العملاقة اللي نقدروا نقولوا انها خرجات هنا، يعني كما قلنا السواحل ديال مدينة المحمدية. كون ما القادوس اللي حبسها كانت غتوقع الكارثة، راه صراحة كون ما القادوس اللي حبسها راه كلها تقابي، يعني راه كلها تقابي. نحاولوا اننا نوريوكم التقابي اللي فيها، نحاولوا نشدوا لكم من اللور، شوفوا التقابي اللي فيها اللور راه كلها متقوبه الاخوان. شوفوا الاخوان التقابي اللي فيها. اما التقابل اللي فيها شوف الداشيه بعدا، راه تبارك الله الاخوان راه تبقى. وشوف الله البارح داروا لها التقالات هنا باش التقالات يتقلوها. اجيو تشوفوا معنا دابا، الله يحفظ لما تدفع علينا البحر. شوف قداش الاخوان، شوف التقابل الاخوان، شوفوا التقابل. الله يسر لما تدفع علينا البحر. نحاولوا نقراو لكم دغيا ونرجعوا. هذا هو القادوس اللي حبس البارح الاخوان، هو هذا هو القادوس اللي حبسها. ها هي الاخوانيه اخوان، البحر بدا كيدفع، ما نقدروش نغامروا اكثر، بغينا نمشيو اكثر من هكا ولكن راه صعيب الحالة الاخوان. راه هما التقابي ما عرفتش كيبانوا لكم ولا لا. ايوا البحر طلع الاخوان، البحر طلع. شوفوا كل الضغطات من التحت، شوف كلها مضغطه من التحت. شوف التقابي، شوف الثقبه الاخوان، يعني راه كلها كتقطر الاخوان كلها. ها انتوما يعني راه كلها تقابي كيف ما كتشوفوا معايا مشاهدينا متبعينا، يعني راه كلها الاخوان تقابي. شوف قداش، شوف تبارك الله، شوف اللهم بارك. يعني راه صراحة الله يعوض مواليها، الله يعوض مواليها، الله يحفظ الاخوان، الله يحضر السلامة والله يدير الشويل ديال الخير. مجرد سفينة خرجت بالامواج اخويا العزيز، راه ماشي مجرد سفينة اخويا، هاد الناس العمال اللي كانوا فيها راه شافوا الموت البارح اخويا العزيز. الا كنتي متبع اخويا وعارف شوية راه غتعرف ان العمال اللي كانوا هنا راه شافوا الموت بعينيهم البارح. راه بعض الناس ملي حاورناهم وسولناهم قال لك ملي كنا وسط البحر ملي كيبداو يضرب في الموج راه كتحس بالقلب ديالك كيتهز، راه الموت الاخوان. فالله يدير الشاول ديال الخير. يعني كنا بغينا ندورو ندخلو، ولكن الاخوان كما راكم عارفين البحر بدا كيدفع، خفنا يشدنا البحر تماك ولا شي حاجة نوليو في شي كارثة. اللهم نبقاو هنا الاخوان. ها انتم كما كنتم معاهم شي شوف تيفي مباشرة من قلب مدينة المحمدية. هذه هي الباخرة العملاقة كلها تقابي. شوفوا معايا مشاهدينا الكرام، يعني راه كلها تقابي الاخوان. يعني دابا يعني كيف ما قلنا راه صعيب الحال دابا الاخوان. يعني الناس غير فيدونا بزاف ديال الناس قال لك راه حرتت في الرملة. شنو كتعني كلمة حرتت في الرملة؟ يعني هذه كلها يعني بزاف ديال الناس قال لك خويا زيد راه البارح دوك يقول لك راه حرتت اخويا زيد في الرملة، مستحيل ولا صعيب انها تخرج، راه حرتت في الرملة، راه كاين مشكل ما يقدروش يخرجوها. فخلونا في التعليق قلنا شنو كتعني كلمة حرتت في الرملة، واش ممكن انها تنشر؟ يعني حتى بعض الناس قال لك خويا زيد راه نقدروا نقولوا انه ممكن انها يسودوا فيها التقابي ويرجعوها للبحر. هذه قولوا لنا في كومونتيرات الاخوان واش ممكن تسودا، واش مغربية هذه السفينة؟ لا ماشي مغربية، هادشي هادي ماشي مغربية اخويا. يعني ها انتم كما كتشوفوا هادي مصديه، وراه هادشي راه بعض الناس اش قالوا الاخوان، راه كاين بعض الناس قال لك شو هذيك، قال لك راه مصديه وواكله العصا، قال لك هادي يقدروا يكونوا مواليها بغاو يتهناو منها، ولكن ما نظنش غيتهناو منها وغيغامر بحياة واحد 20 واحد ولا 30 واحد. هادي ما نظنش هاد الفكرة الاخوان، وما عرفتش عاوتاني كلشي ممكن. يعني ها انتم يعني كيف ما كتشوفوا معنا، ها انتم شوفوا معايا مشاهدينا ومتابعينا. يعني بغينا كيف ما قلنا ندعاء هو اللي قلنا. يعني الناس اللي قال لك كتقربك شي بحال هما الناس هما شدهم الماء، يعني راه هما الناس كلهم فزقوا. شوفوا معايا مشاهدينا الكرام، يعني راه البحر بدا كيدفع دابا، الماريه غادا تطلع عاوتاني، راه هنا غيبدا فيهم خور عاوتاني. دابا ملي غتدفع الماريه الاخوان، راه ملي غتدفع الماريه غيبدا فيهم خور عاوتاني، غتولي تقول يا ربي غير ما تحركش، حيت ملي كيدفع البحر على حدو الرملة كتهز، الرملة كتهبط وال bateau كيتهز ال bateau كيبدا يتزعزع. الله يحضر السلامة والله يحد الباس، الله يحضر السلامة الله يحد الباس. كما كنتم معايا مشاهدينا الكرام، حمدي يعني لصقات خاصة العلو ديال الماء بزاف باش تبحر، ولكن اخويا راه دابا العلو بزاف باش تبحر ما يمكنش تدخل بهاد التقابي هادو اخويا، راه دخلت غيدخل لها الماء راه غتغرق، راه ما يمكنش، راه كلها تقابي اخويا العزيز. يعني الناس تقول لك هذه راه خاصها تدخل لها الماء. صور محرك السفينة، الله راه الاخوة راه ما الله راه ممنوع على الاخوان باش نوصلوا، حيت راك عارف دابا كيقوموا بالتفريغ ديالها، كيتو من كاين فيها مواد قابله للاشتعال ممنوع تقرب لها من اللور. يعني ها انتم شوفوا الحجم ديالها اللهم بارك شحال كبيرة الاخوان، راه باخره عملاقة هنا بمدينة المحمدية. شوفوا معايا مشاهدينا، خاص يجروها، اصعيب الحال الاخوان، ما كاينش كيفاش، ما كاينش خصوصا هنا. انتم راه كاين الديور هنا، شوفوا معايا راه الديور هادو ديور وكابانوات، راه ما كاينش كيفاش تتجرى الاخوان. هذه خرده، واش هذه ديال الصيد؟ هذه ديال السلعة. يعني هانتوما شوفوا معايا مشاهدينا الكرام، مباشرة من قلب مدينة المحمدية. هذه هي الباخرة العملاقة اللي خرجات يعني البارح مع 3 العشية، يعني كانت الروينه واقعه هنا الاخوان. فالله الله خويا خرجت السفينة بحالها في العيون. oui خويا العزيز راه خرجت في العيون، وشحال هذه خرجت في الحوزيه يعني، ولكن شحال هذه الموارد اللي كانوا دابا ما كانوش شحال هذه، يعني دابا نقدروا نقولوا كاين، يقدر يتلقى الحل، يقدر يتلقى الحل. الله يحضر السلامة الاخوان، الله يحضر السلامة. على البحر دفع، يعني الناس اللي قال لك قبيلة ها سير سير اش من دفع البحر، ها هو البحر دفع، الناس خرجوا، ها البحر بدا كيدفع، ها الماريه غطلع الاخوان. الى هنا مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، نكتفي بهذا القدر على امل نلقاكم بعد قليل في مباشر اخر. شكرا وللقاء.